يا صباح الخير رفاقي الأحبة في كل مكان. طبعا كالعادة من هذه المنصات المعادية اللي تبث الدعاية المضادة ضد اليمن، يرعاها النظام الصهيوني الإماراتي وكذلك السعودي، وتعمل في خدمة الإمبريالية الأمريكية في البحر الأحمر عبر هذه الأنظمة التي تحتل أجزاء من اليمن. حادثة رداع، جريمة رداع، لم يمضي عليها 5 دقائق طالعت هذه المنصات تذرف الدموع وتتراقص على دماء الضحايا. طبعا هي لا تهتم لهؤلاء الضحايا بقدر ما هي تهتم بتدبير مؤامرة، وقالت لك يا تحريض والحوثي يقتل اليمنيين ويفجر البيوت، يلا نسقط صنعاء. شوف لك حتى إماراتيين من هذه العناصر التابعة لجهاز المخابرات الإماراتي وكذلك السعودي حسسونا أنهم مهتمين بالشعب اليمني. الطيران الإماراتي كم قتل يمنيين وأطفال في صنعاء وغيرها من المناطق، والطيران السعودي كم ارتكبوا جرائم. والنظام السابق العفافيش السقط اللي طالعين اليوم، وهو نفسه كان يقول العدوان العدوان يقتل الشعب اليمني، وطالع اليوم عميل بن زايد يحرض ذا كله من أجل إسقاط صنعاء وتسليمها للإمارات والسعودي. هذا هو الغرض. مرت كثير من الحوادث واتضح أنها مدبرة وملفقة وحتى غير دقيقة في تفاصيلها. يعني هؤلاء طلعوا قبل وزارة الداخلية ما تصدر بيان، يعني خلاص هذا قد حكموا، يعني خلاص الحوثي يقتل اليمنيين، يلا نفجر الوضع، يلا ثورة من هذا الكلام. طيب في جهة أمنية في وزارة الداخلية أصدرت بيان، طيب نفهم ايش الموضوع بالضبط، لازم الناس تفهم. لا، هؤلاء يريدوا إثارة، يعني يصطادوا في المياه الآسنة، وهؤلاء المجرمين قبضوا عليهم وبيتحاسبوا. ولا شك انه في هناك مندسين، في هناك حتى عناصر امنيه او قد يكون في اجهزه الدوله. وانا اوجه هذا التحذير للقياده السياسيه في صنعاء، يجب ان تنتبهوا لهذه العناصر، لان هناك من يعمل تحت خط المسؤوليه وهم لا يراعوا ان اليمن في حاله حرب، وانه يجب ان نتحلى بالمسؤوليه. وهؤلاء موجودين في صفوفكم، هؤلاء لا يهمهم يمن ولا عندهم طموح لرفعة اليمن. هؤلاء حق بطونهم شوفوا، وهؤلاء من تركة ومخلفات عفاش، زروا عليهم وربوهم، لأن هؤلاء هم اللي بيشوهوكم. ويجب تطهير المؤسسات الوطنية منهم. ذا في أي لحظة اليوم معك، بكرة بيقلب مع عفاش، بيقلب مع السعودي ومع الإماراتي ومع أي جهة. نعم، أنا أقول في هناك مندسين وفي هناك يعملوا تحت خط المسؤولية، ما يهم إلا كرشة. طبعا عفاش ترك إرث من الثقافة الفاسدة في البلد، ناس ما عندها مسؤولية، ناس اليمن بالنسبة لها عبارة بس تعمل فلوس وتعبي كرشها وينهب. هذا هو بالنسبة له اليمن. هذا ما عنده مسؤولية تجاه الوطن ولا عنده طموح لرفعة هذا الوطن. هؤلاء لازم يتربوا، مش الناس تضحي وتناضل يجي لك واحد مثل هذا ويخرب. فلذلك هذا الأمر نعم سيتم محاسبة المجرمين. أنا أثق في القيادة السياسية في صنعاء، وحاسبوا كثير من القضايا، وكثير من القضايا اتضح أنها أكاذيب. مرت كثير من الأمور كلها أكاذيب، ويقول لك الحوثي يفجر بيوت اليمنيين، كلام فارغ. هم يقصدوا بيوت اللصوص المجرمين، عناصر النظام الساقط. نعم هذا يلزم تفجير بيوتهم. أنا مع هذا الكلام، هذا عمل رائع في الحقيقة، يعني أدب تأديب لهم. البيت سارقه من أموال الشعب 30 سنة قاعد ينهب، نعم أدب لك نفجر البيت. الخاين يتفجر بيته، لكن ما يفجروا بيوت اليمنيين، الشعب اليمني. كلام فارغ يا كذابين. هم يدافعوا عن الشعب اليمني، أنت تبكي على بيوت المجرمين.
اللصوص الحرامية معهم بيوت برا، يعني لا تخاف ولا تذرف الدموع، قد معهم بيوت برا، معهم قصور. الناهبين يجي لك واحد ساقط يبكي على نظام فاسد حرامي دمر حياة الشعب اليمني وأفسده. ليش؟ اليوم الشرفاء في اليمن، القيادة السياسية في اليمن خلوها تشوف شغلها 9 سنوات يشنوا عليهم حرب في الداخل والخارج. يا رجل لو في بلد آخر، لو سلطة أخرى كان سقطت، أنت تحارب في ظروف استثنائية خطيرة. ليش خلوك شوف شغلك؟ ما بيعطوك فرصة طبعا، بخرب لك الوضع اقتصاديا وأمنيا. هذه دول وتملك ثروات ومستمرة في تخريب بلدك، وبتستخدم كل المؤامرات وبتدبر ضدك كل المؤامرات اللي لا تتوقعها عشان ما تنهض اليمن ولا ينتصر الشرفاء. هذا هو هدفهم. انت ايش تحسب اليمن يواجه؟ تحسب اليمن يواجه حمايم سلام؟ يواجه أشرار الأمة، أشرار هذا العالم وأوغاده. يجي لك واحد يمني همه على بطنه، يلا يلا نسقط صنعاء، يلا اسقط صنعاء السلمان الإماراتي عشان ترجع النظام الساقط السافل، تدافع على لص حرامي هو سبب الخراب هذا كله اللي تمر به البلد. هم هؤلاء اللي خربوها. صنعاء ما بتسقط، والقضية هذه سيتم محاسبة المجرمين بيجيبوهم، وانتظروا وستروا. وزوبعة في فنجان مثل سابقاتها ولن تنتصروا، والمعركة في البحر الأحمر مستمرة يا أوغاد، ما بتنفعكم الكلام هذا. ونعرف أن الرجل أوجعهم، والوجع وصل لا واشنطن ولا تل أبيب، في الإماراتي والسعودي يدبر أي حاجة عبر هؤلاء السفلة الأوغاد من عملاء النظام اليمني وأتباعهم. محبتي والتحية لكل الشرفاء، برعاية الله.